This podcast is for anyone who is learning Arabic and wants to improve their listening skills. As usual, I will speak only in Arabic using the Levantine dialect, but it will be very clear and slow. It's better if you listen the first time without any subtitles to see how much you can understand. Then you can turn on the subtitles first in Arabic and then in your own language. So that means you should listen to the podcast 3 times. If you have any questions or suggestions about the podcast, feel free to ask and I'd be happy to answer all of your questions. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. اليوم بدي أحكي عن الأكل بلبنان أو عن المطبخ اللبناني، بس ما رح أحكي عن كل شي أكيد لأنه في كتير أكلات. رح نحكي بس عن أنا شو بحب من الأكل ومن الحلو، يعني بس عن كم أكلة. أنا ما رح أعلمكن الطبخ أكيد يعني ما رح قلكن كيف منعمل التبولة أو كيف منعمل الكبة. أنا رح خبركن عن الأكل هون بلبنان، بالبيت، بالمطعم، إذا غالي أو رخيص، وين أغلى وين أرخص. هيك إذا شي يوم انتو اجيتوا لهون على لبنان لعنا بتعرفوا شو لازم تعملوا أو وين لازم تروحوا تاكلوا. كل الناس بتعرف قديه الأكل بلبنان طيب وقديه المطبخ اللبناني مميز، وكل تلاميذي يلي بيدرسوا معي عربي بفرساي، ببوسطن، بباريس، بإسبانيا، مانشستر، موسكو، كاليفورنيا، بولندا بيعرفوا الحمص، بيعرفوا التبولة، بيعرفوا الفتوش، المشاوي، بيعرفوا الشاورما والكبة، وكتير كتير بيحبوا أكلنا. عن جد في لبنانية بكل بلد، ومش بس هيك، هن كمان عندن مطاعم لبنانية وكل الناس بتحب تروح تاكل عندن. أنا كتير بحب المطبخ اللبناني، بس أكتر شي بحب التبولة، الكبة، المشاوي، وأطيب حلو عندي هو البقلاوة. يعني أكتر شي بحب البقلاوة من الحلو. التبولة هي أكتر سلاد معروفة بالشرق الأوسط، يعني ما في حدا ما بيعرف التبولة. مظبوط؟ هيدي السلطة كتير طيبة وكتير صحية، وإذا بعد ما جربتوها، يعني إذا بعد ما أكلتوا تبولة أكيد لازم تجربوها بأقرب وقت. بلبنان عادة لما نظهر مع عيلتنا مع أصحابنا وبدنا ناكل برا، يعني بمطعم، في بالمطاعم عنا منيو لبناني ومنيو أجنبي. في كل الأكل اللبناني أكيد، وفي كمان أكل أجنبي مثل بيتزا، باستا، برجر، سندويشات وأشياء كتير. صحن التبولة بلبنان تقريبا هلأ بالمطعم أكيد حقه شي $5 أو أكتر حسب المطعم. يعني مثلا إذا المطعم ببيروت عادة تبولة أغلى من $5 هونيك، يمكن 7 أو حتى $10.
بس أكيد صحن التبولة مش بس لشخص واحد بس، عادة بيكون صحن التبولة لشخصين أو 3 أشخاص أو حتى 4 أشخاص حسب المطعم. نحن لما نطلب أكل، يعني لما بدنا نعمل order، منسأل الويتر صحن التبولة لكم شخص؟ يعني لشخص واحد أو شخصين أو 3 أشخاص. والتبولة كتير طيبة مع شو؟ مع خس. مع خس، في ناس بتاكلها مع خس، بس كمان في ناس بتاكلها مع شو؟ مع خبز. ايه خبز؟ بعرف انه غريبة شوي، تبولة مع خبز، بس أنا بعرف كتير ناس بيحبوا ياكلوها هيك. أنا ما باكلها لا بالخبز ولا بالخس، أنا باكلها بالشوكة. قبل أنا ما كنت أعرف أعمل تبولة، أو أنا ما كان بدي أتعلم كيف أعمل التبولة، لأنه بعرف كتير بدها شغل وكتير بدها وقت، يعني مش كتير سريعة وسهلة، وأنا دايما مش فاضية، دايما مشغولة، ودايما ما في وقت. بس من شي أسبوع أو أسبوعين إجوا لعندي أصحابي عالبيت وعملنا مشاوي عالغدا. كان في لحمة وكان في كفتة وكان في طاووق. طاووق، إذا ما بتعرفوا الطاووق، طاووق هو دجاج مع بهارات الطاووق. والمشاوي بدون تبولة مش طيبة، يعني ما بتزبط، لازم نعمل تبولة مع المشاوي. عادة الناس هون بتاكلن مع بعض. فأنا وأصحابي عملنا تبولة مع بعض، وهيدي كانت أول مرة بعمل تبولة بالبيت. عن جد أبدا مش صعبة وكتير سهلة، بس بدها شوية وقت. وأنا ليش قررت أعمل تبولة هلأ مش قبل؟ يعني ليش هلأ؟ لأنه صراحة عندي تلاميذ بأمريكا وأوروبا بيعرفوا يعملوا تبولة، ودايما بيعملوا تبولة. فكيف أنا لبنانية وعايشة هون بلبنان ولا مرة عملت تبولة بعد، وما بعرف حتى أعملها؟ يعني مش كتير حلوة، مزبوط؟ تاني شي الكبة. أطيب شي عندي الكبة من الأبيتايزرز، خصوصي الكبة مقلية. بس كمان بعد ولا مرة عملتها بالبيت لحالي، يعني لوحدي. دايما أنا بشتري اللحمة وكل الأغراض وبطلب من حدا يعملها. بس هيدي السنة أنا بدي أجرب أعملها لحالي لنشوف. الكبة ما فيها شي مش صحي، بس المشكلة إنها مقلية بالزيت، يعني ديب فرايد. عادة بالمطعم صحن الكبة فيه 4 حبات أو 5 حبات، وحقه يعني سعره شي $6 أو أكتر حسب المطعم. بصيدا وبالجنوب يمكن شي 5 أو $6، بس ببيروت وبالجبل أغلى، يمكن شي 8 أو $10 هيك شي. تالت شي المشاوي.
أطيب شي المشاوي عن جد. أنا كتير كتير بحب المشاوي وبحب كل شي، يعني اللحمة المشوية أكيد على الفحم، الطاووق المشوي والكفتة المشوية. اللحمة طيبة مع شو؟ اللحمة طيبة مع سلطة البقدونس والبصل، الطاووق طيب مع توم، والكفتة طيبة مع حمص. يعني عادة نحن هيك بناكل المشاوي. صحن المشاوي بالمطعم إذا لشخص واحد تقريبا حقه شي $15. إذا أكتر من شخص فيكن تطلبوا نص كيلو أو كيلو مشاوي حسب انتو كم شخص، يعني حسب انتو كم واحد. نص كيلو بالمطعم حقه شي $25 والكيلو شي $45، وهو ميكس يعني لحمة وكفتة وطاووق. وإذا ما بتحبوا اللحمة فيكن تطلبوا بس طاووق أو بس كفتة وطاووق متل ما بدكن. وآخر شي الدسر يعني الحلو. أطيب شي عندي هو البقلاوة، كتير كتير بحب البقلاوة، كتير طيبة بس كتير فيها سكر. بس عادة بالمطاعم ما في بقلاوة، يعني البقلاوة نحنا منشتريها من محل الحلو، من المحل. وأيمتا منشتريها؟ عندنا بلبنان مناكلها عادة إذا في شي مناسبة، يعني مثلا إذا حدا أخد بروموشن بالشغل بيشتري بقلاوة للعيلة ولزملائه ولأصحابه، أو إذا حدا صار عنده بيبي بيشتري بقلاوة للعيلة، إذا حدا خلص دراسة بالجامعة وتخرج كمان، أو إذا حدا تزوج أو كتب كتاب. وأكيد أكيد بالعيد لما نروح على بيت أهلنا، يعني بيت العيلة، أول يوم العيد منشتري بقلاوة أو شوكولا أو أي حلو تاني. البقلاوة هلأ بلبنان مش كتير رخيصة، يعني الكيلو يمكن شي $20، بس مش مشكلة لأنه مش كل يوم رح نشتري بقلاوة ومش كل يوم رح ناكل بقلاوة، لأنه كتير كتير فيها سكر، فيها قطر. شو يعني قطر؟ يعني sugar syrup. يعني كيف منعمل القطر؟ القطر هو شي نص كيلو سكر مع 500 ملي مي، يعني كتير كتير too much. بس بلبنان نحنا كتير منحب الحلو وبناكل دايما سكر، ومش كتير منفكر إذا صحي أو مش صحي، منيح أو مش منيح، في كتير سكر أو ما في كتير سكر، وما بنسأل، وما بعرف إذا هيدا شي منيح أو شي مش منيح. فمتل ما سمعتوا الأكل بلبنان مش كتير رخيص، وببيروت أبدا مش رخيص، حتى غالي. يعني إذا بدكن تاكلوا بمطعم على الشخص مش أقل من 20 أو $30 مينيموم، وهيدا أكيد بدون الكول. أكيد إذا أكلتوا بالبيت مش بمطعم، يعني إذا اشتريتوا الأكل من المحل أو من السوبر ماركت كل شي رح يكون أرخص بكتير، يمكن على النص. يعني إذا بالمطعم الأكل $20، بالبيت تدفعوا النص، يعني بالبيت
$10 أو أقل. بس بلبنان كتير منحب الحياة، منحب نضهر، منحب ناكل، منحب نروح ونجي ونشوف أصحابنا دايما، منحب الموسيقى والسهر. يعني لو في مشاكل بالبلد، لو ما في كهربا، لو ما في ترانسبور للناس، لو ما في معنا كتير مصاري، لو إنه كل شي كتير غالي، مش مهم، نحنا منحب نعيش، منحب ننبسط، دايماً عنا أمل إنه بكرة أحسن ويلي جاي أحلى. هيدا كان كل شي لليوم. Try to listen to the podcast every day, and if you have any questions or suggestions for the next episode, let me know, of course. Don't worry if you don't understand everything. If you understand 70%, that means that this is your level. The more you listen and the more you practice, the more you'll understand in the future. Remember, it's a journey and it takes a lot of time. Just keep going and don't stop. That's it. يلا بدكن شي؟ نشوفكن المرة الجاي. مع السلامة.